سلام. ما كان لا سلام لا كلام لا والو، couper الحالة tout de suite. غير الخير سي. ما تهدرش معايا، تفهم هكذا؟ علاش؟ شوف البلاد كيفاش راهي، انا شفت البلاد درك انا هاي كل البيع. خاوتي شوفوا القهوة، القهوة، شوفوا القهوة هذه. شنو دوكا؟ انا حبيت نفهم حاجة، هذا هو السؤال. القطو هذا شكون ياكلو؟ هذا واش ندير به انا؟ واش ندير به؟ خوتنا غرقوا، مليك صحاب الحوايج، صحاب الحوايج غرقوا normal، وانا نعاونو فيهم وعادي. غير انا قاعد نقول oui غير انا انتوما كاع خوفتو، غير فات كاع بديتو تعيطوا عليه. شكون يعيط؟ عماد اللي عيط. وشنو هذا دوكا يا خاوتي؟ شو الطوموبيل شحال من راهي لاصقه؟ شو شو السيد مسكين، شو غرق راح. دوكا هذا خسارة هذه كيفه؟ صح خسارته هذاك كيفه؟ السلام عليكم كيف ان شاء الله تكونوا الحمد لله. احنا اليوم ما راهش يعجب ال normal كيما راكم تشوفوا بلاصة. جماعة راهم يسقسوني وين هادي زعما تاع les stories شافها في الانستا ولا ما على باليش. خويا هادي تيبوازا ابو اسماعيل صاحبي، الحالة راهي ما راهيش تعجب كاع خلاص. تما الماء راهي حملت الوديان والديار راهم تغرقوا كيما راكم تشوفوا. حنا رانا ça va زعما، انا شوية بلاصة طالعه شوية، انا مع خويا ياسين انا نشوفو زعما كاش ما كاين ولا ما على باليش. واش الطوموبيل هادي تغرقت، الحالة راهي وديان يا خويا ما نحكيلكش. الديار ملهيكه تماك، نوريكم دقيقة. البلاصة هادي خاوتي كاع راهي طريق هنايا، حوانت كاع راهم مبلعين، كاع راهم غارقين، راهم يستناو كاش ما يجوا يعاونوهم ولا ما على باليش انايا. راهم الدروج شوف كيف راه الوديان، شوف الدروج راهي دايرة حاله. ça va البحر شوية راه يدي شوية كيما راكم تشوفوا. الله يجيب الخير يا خاوتي. وهذه هي. نروحوا direct في مدينة بوسماعيل ولاية تيبازا. الله أكبر. ربي يستر ان شاء الله، ربي يستر. الله يخلف على اصحاب الطوموبيلات ان شاء الله. السلام عليكم خوتي، واش صرا اليوم في القليعه مور الشتا هذيك؟ شو واش صرا خوتي؟ كاين ديار طاحو، تروطوارات طارو، شغل فورتين تاع نسا منايا، كاين فوطوات طايحين وكاع ما كان لا نحكي لكم. l'agence démontée وشنو حنا قليعه خوتي، ما تخافوش علينا. دوكا في رمشة عين نخدموها، نرقدو عشية غدوه نوضو البارح تلقاوها كاع خلاص القليعه خدمات و sophistiquée و les jeux de lumière مزمز ميرندا.